stop. ايوه كمل. يلا ارجع، ارفع راسي فوق. okay 1 2 3. okay الحين نفس التمرين بس على الجنب، على الجنب. يلا عديني منهم على الجنب. 1 2. okay بعد رجلك كمان شوي. هوب ممتاز. 3 okay هلا بنشيل هاي، حط لك هاي. يلا هيك اسهل. يلا ايه ايه، عشان هيك حاول ما تدق فيها. صعبة عليك الرجعة صح؟ روح اسهل. خليها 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 روح. ترفع رجلك من هون لهون صعبة صح؟ بس من هون لهون سهلة. طيب جربها هيك لشوف. okay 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 ممتاز ممتاز. روح هلا لهناك وعود شوي.